بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اخوان، غنقول لكم دابا واحد السميات اللي كلكم كتعرفوهم: لوسيفر، بيلزبوب، ابادون، Satan، مامون، بيلفغور، اسموديوس. ولا باش نبسط لكم الامور نترجمهم لكم باللغة العربية الفصحى، ولا بالاحرى ماشي ترجمه حرفية للعرب شنو سماوهم: عبد الله المذهب، مرة، ابا محرز الاحمر، برقان ابو العجائب، شمهروش، ميمون ابانوخ، الابيض. كنظن الاخوان دابا عرفتوهم شكون هما. ولا عرفتي شنو، باش نسهل عليكم الامور في خطره نقولهم لكم بالدارجه، الدارجة المغربيه، ماشي ترجمه بحال ديما. المغاربة شنو سماوهم: العيشة قنديشه، الباشا حمو، مليكه، ميرا، شمهروش، ميمون والبوهالي. ملوك الجن السبعه، واش بصح كاينين؟ واش بصح كيجيبوا الخير والشر؟ خلينا نبداو القصة من الاول. اول وحدين جابوا هاد الاسطورات هادو ماشي هما المغاربه. كان عندي في الظن ديالي حتى انا باللي المغاربة هما اول وحدين ولا هما الوحيدين اللي كيامنوا بهذا الشيء هذا. لا الاخوان، ماشي المغاربه، المغاربة مساكن هما الاخرين واقيلا. اول وحدين جابوا هذا الشيء هذا هما الانجليزيين المسيحيين بالضبط. واحد خونا سميتو جون وايكليف، فيلسوف وباحث دين امريكي، في 1409 بالضبط. واحد النهار فاق من النعاس، مشى عند العشران ديالو في واحد الجماعة مسيحية سميتها لولارد، قال لهم طحت على واحد الاكتشاف جديد، كاينين واحد السبعة ديال الشياطين اساسيين هما اللي كيوسوسوا لينا في راسنا، سماهم 7 deadly devils، الشياطين السبع المميته. الفكرة مين جاتو؟ كاينه في الديانة المسيحية واحد الحاجة سميتها 7 deadly sins، الخطايا السبع المميته: التكبر، الجشع، الشهوه، الشراهه، الغضب، الكسل والحسد. الخطايا السبع المميتة. نحاول نبسطهم لكم أكثر الإخوان. التكبر، التكبر هي السمة ديال الله سبحانه وتعالى الواحد الأحد بوحده، المتكبر من أسماء الله الحسنى. إبليس كان في الجنة منعم فرحان، هو يتكبر أنه يسجد لسيدنا آدم، هبطوا الله سبحانه وتعالى من الجنة للأرض. هو دابا كيشقى كيوسوس للعالمين باش يحاول يجرهم معاه. ثاني حاجة اللي هي الغضب. الغضب هي واحد السمة اللي مذمومة بزاف، الغضب يقدر يؤدي بك انك تقتل، تخيل معايا. ثالث حاجة اللي هي الشراهه. الشراهه هي انك الانسان اللي كياكل بشراهه كبيره، كينسى الاخوان ديالو المساكين والفقراء، كيفكر غير في الكرش ديالو لدرجة انه يقدر يأذي راسو بديك الشراهه اللي كياكل بها. رابع حاجة اللي هي الكسل، الانسان اللي كيحس بالملل ولا كيطبق على راسو الملل، الاكتئاب الذاتي، الانسان اللي كيعجبو الاكتئاب، ما مسوقش كاع لهاد الدنيا، ما كيشوفش الخيرات اللي عطاها الله في الدنيا، ما باغيش يعيش الحياة بواحد الفرح بواحد السرور، وما باغيش ينعم بالخيرات اللي حطهم الله سبحانه وتعالى في هذه الارض. الحسد، الحسد هو انك تحسد الاخ ديالك على النجاح ديالو، ما تحملوش. الانسان اللي غادي شي حاجة مزيانه هو الصديق ديالك ولا الاخ ديالك، ولكن انت داخليا ما حاملوش. الشهوة هو انك تتبع الشهوات ديال الجسد ديالك وتنسى الروح اللي عطاك الله، تبقى متبع غير الدنيا والشهوات ديالها وتنسى الحقيقة. واخر وحده هي الجشع، الانانية المطلقه، الانسان اللي باغي ياخذ كل شيء ليه، كيبغي غير راسو وكينسى خوتو. الخطايا السبع المميته هما هادو الاخوان، الانسان ما خصوش كاع يتسام باي صفة من هادو. جون وايكليف، السيد اللي جبت لكم من قبل، باحث الدين المسيحي، فكر في هاد الخطايا السبع المميته وجات واحد الفكرة اللي اسطورية وغريبه، ان غادي يكونوا سبعة ديال الشياطين، كل واحد كيوسوس لينا بوحده من هاد الخطايا، واحد كيوسوس غير بالكسل، واحد كيوسوس غير بالتكبر. فكرة اللي جاتو فوق الصباح كما قلت لكم، مشى عند العشرات ديالو قالها لهم، عجباتهم حتى هي، خرجوا البحث العلمي كلشي ولا مامن بها. الفكرة بقات غادا كتطور كتطور حتى وصلت عند العرب، بقات غادا كتطور حتى وصلت عندنا حنا المغاربة. من وصلت عندنا حنا المغاربة عاوتاني بلورناها بطريقة واحدة اخرى، لدرجة انهم اعتبروهم ملوك الجن السبعة. والمشكل اللي طرا من جابوهم من المغرب هاد الملوك الجن السبعة اعتبروهم مسلمين. والمشكل الكبير اللي طرا ان الانسان ولا بنادم اللي كيامن بهاد ملوك الجن السبعة كيمشي يتبرك بهم، كيبقاو يديروا جماعات خاصين بهم، موسيقى خاصة بهم، كيعطيو لكل واحد لون، كل واحد كيخدم كل نهار، وكيدعيوهم باش يعطيوهم الشفاء، يعطيوهم الرزق. هذا هو المشكل اللي طرا، دخلت في الشرك الاعظم، انك تطلب من غير الله سبحانه وتعالى الشفاء، الرزق والخير، هذا كيتسمى شرك، بحال حطيتي مع الله سبحانه وتعالى آلهة واحدة آخرين والعياذ بالله. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. الخطايا السبع المميتة اللي هبط الله سبحانه وتعالى في الإنجيل، الديانة المسيحية هي اللي كانت منطلق ديال هذه الفكرة هذه، خداوها بلوروها كما قلت لكم. هذاك جون وايكليف شنو حط عليها، بقات غادا كتنتشر. وخصنا نعرفوا أن الخطايا السبع المميتة ماشي هبطات غير في الديانة المسيحية، لا. وإن جهنم لموعدهم أجمعين، لها 7 أبواب، لكل باب منهم جزء مقسوم. كما سمعتوا في الآية، الله سبحانه وتعالى قال لنا باللي جهنم عندها 7 ديال الأبواب. ونزيدكم، واحد النهار الرسول صلى الله عليه وسلم كان جالس مع الصحابة، قال لهم اجتنبوا الموبقات السبع. قالوا ما هن يا رسول الله؟ قالوا ليه شنو هما هاد الموبقات السبع يا رسول الله؟ قال لهم الشرك بالله، السحر، قتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، أكل الربا، أكل مال اليتيم، التولي يوم الزحف، قذف المحصنات الغافلات المؤمنات. الموبقات السبع بلسان رسولنا صلى الله عليه وسلم. عطانا التحديد ديال التحديد، شنو بالضبط المسلم ما خصوش يدير، شي حاجات اللي لا دارهم خصو يتوب التوبة النصوح المبينة. اول حاجة هي الشرك بالله، انك تامن باللي كاين الهه واحدة اخرى غير الله سبحانه وتعالى، ولا ما تامنش بالله سبحانه وتعالى، وهي اللي هضرنا عليها في هذه الحلقة هذه. ثاني حاجة والعياذ بالله، استغفر الله العظيم، خصني نقول استغفر الله العظيم هذه الاولى. ثاني حاجة واللي هي السحر. السحر كلكم عارفين حاجة اللي مذمومة في الايمان، مذمومة عندنا في الاسلام لدرجة القتل. ثالثا قتل النفس التي حرم الله الا بالحق. رابعا اكل الربا، هاد جوج هادو واضحين. خامسا اكل مال اليتيم، الا كليتي المال ديال اليتيم هذه واحد الحاجة اللي مذمومة في الاسلام بزاف، ما يسمحش لك الله سبحانه وتعالى تيسمح لك داك اليتيم، وصعيب انه يسمح ليه حيت ما عندوش والديه، خديتي ليه الفلوس ديالو كليتوهم ليه، خصك تمشي تطلب منه السماحة في اقرب وقت. سادسا التولي يوم الزحف، هي الهروب من المعركة، هروب المسلم اللي وسوس ليه الشيطان وفكروا في بنته وفكروا في مراته وفكروا في الحياة ديالو ونسى المعركة ونسى الجهاد ديالو وهرب. هذاك حتى هو من الموبقات السبع، خصوصا من يرجع البشرية ترجع كاملة الى الاردل العمري، من غادي يطفى كل شيء وغادي يبداو معارك اخر الزمان، غادي يبان بزاف هذه الموبقه هذه. واخر موبقات والتي هي اشدها هي قذف المحصنات الغافلات من المؤمنات. واحد السيدة مؤمنة كتامن بالله سبحانه وتعالى والكتب ديالو والرسل ديالو والملائكة واليوم الاخر والقدر خيره وشره، وجا شي واحد وخرج عليها واحد الشائعة، هبط عليها شي كلام اللي هو قاذف ولا خرج عليها شي كذبه، حتى هذه ما كتسمحش هي عندنا في الاسلام. الحمد لله والشكر لله ولا اله الا الله. الخطايا السبع المميتة ولا الموبقات السبع كما جاءت على لسان رسولنا صلى الله عليه وسلم، عطانا التحديد ديال التحديد، يا بني البشر يا قومي ما ديروش غير هادي وهادي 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 وهادي، حيت كتعتبروا من الموبقات السبع شي حاجات اللي كبار زائد الكبائر اللي كلنا معترفين بهم. عطانا الرسول صلى الله عليه وسلم واحد الحاجات اللي نقدروا نكونوا غافلين عليهم. اخوان نتمنى ان الفكرة تكون وصلاتكم ديال ملوك الجن السبعة، استغفر الله العظيم لا كانوا ملوك الجنون السبعة، واخا راه ما كاينينش واحد الجنيه سميتها عائشة قنديشه، ما كاينش واحد الجنيه سميتو مامون، هادو غير اسماء اخترعهم البشر. كاين ابليس ملك الشياطين استغفر الله العظيم، وكاين الشياطين اللي متبعينه اللي هما الجن الكافر، وكاين الجن المسلم، كاين قرى ديال الجن المسلم واقوام ديال الجن المسلم كيعبدوا الله وكيصليو ليه، ولكن راه ما غادي تدعيهم حتى هما بحالك مساكن، حتى هما راه كيعبدوا الله كل وقت غير باش يدخلوا الله سبحانه وتعالى في الاخر الجنة ويمشيو للنعيم. يعني ما عندك ما تدعي في جن مسلم تبقى ما باركك ما حتى حاجة. الحاجة اللي بغيت نقول واحدة اخرى، الجن راه ما غادي يصرفقك، هذوك الاساطير كاملين اللي عندنا ودوك الافكار والاكاذيب اللي كنا كنامنوا بهم راه ما كاينينش الاخوان. انسان جديد، بداية جديدة، افكار جداد، وان شاء الله باذن الله الله يوفقني. كنبغيكم كاملين الخوت وكنقدركم. كنت غابر غبرة بزاف ديال الظروف، بزاف ديال المشاكل، بزاف ديال الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد. شكرا لكم الخوت بزاف على الرسائل ديالكم، على الطاقة ديالكم، على كل شيء. نتمنى ان الفكرة تكون وصلاتكم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. ان شاء الله ليا في راسكم 20. نشوفكم في الحلقة الجاية.